شايفين هذا الصف من السيارات؟ هذول واقفين على محطة بنزين. عشان تعبي بنزين ممكن تقعد 3 أيام تستنى دورك. الناس بتصف هون وبترجع اليوم الثاني. هذا في أي دولة؟ هذا في فنزويلا، أكثر دولة فيها احتياطي نفط في العالم. بس إيش السبب؟ Venezuela's oil capital. شايفين فلوس هاي أكثر من 82 مليون بوليفار، وهي العملة المحلية. عشان تشتري لازم تاخدهم بكيس وتطلع. بس إيش ممكن تشتري فيهم؟ سيارة؟ لا، فقط كاسة قهوة. 2 million bolivars for a cup of coffee. رايحين نشتري قهوة لأنهم قرروا يطبعوا الفلوس، وإذا الكل صار معاه فلوس صار ما لها قيمة. هاي الدولة فيها أكبر تضخم بالعالم، أكبر من زيمبابوي، واللي حاليا لبنان للأسف قربت للمرحلة هاي. ما بتقدر تسحب إلا $1 بالأسبوع من البنك، وأدنى حد للرواتب هو $3 شهريا. فنزويلا مرت بأكبر أزمة ما مرت بأي دولة في العالم. كانت من الأغنى في المنطقة والأكثر تحضراً، إلى أن صارت العاصمة الآن كاراكاس تصنف من الأخطر في العالم. معدل الجريمة يعتبر الأعلى في العالم. فيها حي الشرطة نفسها ما بتدخل اسمه باتاريا. العشوائيات فيه أخطر من البرازيل والمكسيك، لدرجة أنه كانت الناس ما بتوقف على الإشارات الحمراء ولا الشرطة بتخالفك هون، لأنه معظم القتل والخطف بصير لما توقف السيارة على الإشارة. اليوم طلعنا من كانكون في المكسيك إلى العاصمة كاراكاس. فقط 4 دول بالعالم فاتحة على فنزويلا، دولة فيها أكبر احتياطي نفط بالعالم. مش أكبر منتج للنفط، ولكن أكبر احتياطي نفط في العالم، أكبر من السعودية وروسيا. تخيلوا هاي الدولة رغم كل هاد ما عندهم بنزين، بيشتروا البنزين من برا، بيبيعوا النفط وببدلوه بنزين لأنه ما بيعرفوا ينتجوه أصلا. اليوم وصلنا على فنزويلا لناخذ صورة قريبة من الواقع ونشوف إيش اللي بيصير هناك بالضبط. دمي عربي. فنزويلا. أهلا وسهلا بك في كاراكاس. هاي الدولة اللي فيها أكثر من 240 ألف عربي مهاجر، اللي صار فيها نفس اللي بيصير في لبنان اليوم. ولما سألتكم عن الانستغرام عن فنزويلا هيك كانت معرفتكم فيها. من القمة للقاع والوقوف مرة أخرى. جهزت حالي، جبت عدد كبير من $، لأنه العملة هناك أكثر دولة في العالم فيها مشكلة بالعملة الآن. مش عارف شو متوقع، بس اللي فهمته إنه ما في ATM هناك، إنه ما في عملة محلية تقدر تستخدمها. لازم يكون عندك $، كثير كاش، $، ذهب، $، أقوى قيمة. Well, officially welcome to Caracas. اوكي، احنا وصلنا على كاراكاس عند إيمانويل عنده أصول عربية. Your roots is Arabic, right? Yeah. يعني هذا تخيلوا عروقه عربية من زمان، قبل 50 سنة كان أهله هون نقلوا على فنزويلا من لبنان عشان يلاقوا حياة أفضل. تخيل إنه كيف هسه الناس قاعدة تطلع من البلد هاي، تخيلوا. So you speak Arabic? Nothing. مرحبا. Just bad words. And shukran. Yeah, my grandma is from Syria, and my grandpa, rest in peace, he was from Lebanon. Speaks Arabic with my grandma. أهلا وسهلا، كيف حالك؟ منيحة، كيفك أنت؟ الحمد لله، شو أخبارك؟ أهلا وسهلا. شكرا. أنا من حلب. ما رحتي سوريا بالهيك؟ ما بعرف سوريا. ما بتعرفي؟ بعرف لبنان، رحت على لبنان. This is kibbeh, falafel,
حمص برغنوش. عجبي كان عمره 20 سنة وأنا كان عمري 3 سنين. ما بيعرفوا يحكوا بالعربي لأنه أنا ما علمتهم. They like Arabic food? Yes, we love it. عربية لبنانية طبعا. هي الجدة علمتهم كيف يعملوا الأكلات العربية هاي. أنا ما بنسى أمي علمتني وقت كنت صغيرة لأنه أنا تجوزت كان عمري 16 سنة. قبل فنزويلا كانت كتير منيحة. كتير ما في أحسن منا والشغل ما في أحسن منا. هلا وقعت. كتير زعلان، كتير حرامية، واحد ما بيحسن يطلع من بيته مثل قبل. بس أول كانت غنية كثير. أوف كان عندها كتير بترول كتير. بعدين سعر أجوا هالمجانين خربوا الدنيا. هالبلد قبل 20 سنة كانت الأغنى والأكثر تطوراً في أمريكا اللاتينية. عندهم خيرات كثير ونفط احتياطي رقم 1 بالعالم. ولكن إجا الرئيس تشافيز اللي دمر البلد على المدى الطويل بس. بإنهاء الإنتاج والصناعات والاعتماد الكامل على النفط، فبطل في قطاع خاص. كل القطاع الخاص تحول لحكومي ليظبط وضعه مع الفقراء ويوزع فلوس على الفقراء لينتخبوه مرة ثانية. He enjoyed public appearances. Moreover, لما توفى بال 2013 إجا نيكولوس مادورو اللي هو الرئيس الحالي، وعلى حظه أسعار النفط وقعت. ولما وقعت أسعار النفط الدولة فقط معتمدة على النفط، وقعت الدولة. حتى سنة 2017 انقطعت الكهرباء كاملة عن البلد. شوفوا هذا صاحبنا بيحكي لنا القصة كيف. أنا جيت بال 2004 من سوريا من حلب. 2017 عدينا بأزمة صعبة كتير، راحت الكهرباء بكل فنزويلا تقريبا. عاشت بظلام كبير كتير. 2018 we have 1 month without light. The blackout. Electricity, yes. The blackout, yeah. What is a blackout means? All the country, the lights go down. And you guys have oil. This is like the Walking Dead. انت كنت قاعد عند اصحابك. عند الشباب كنا قاعدين عندهم في البيت. قطعت الكهرباء عن البلد كلها. كم يوم؟ تقريبا جمعة. أكثر من أسبوع. يعني البلد كلها وقفت كاملا. يعني تشوف العالم كله بالأرض قاعدين عم بيشحنوا تليفوناتهم. ظلام قاحل يعني. هذا الشيء سبب اكتئاب للبشر، والحمد لله هلا يعني فنزويلا عم ترجع شوي ل حتى أحاول أشرح لكم أكثر شو قاعد يصير بالبلد. نبدأ أول إشي بالعملة. No te lo había comentado porque no quería humillarte. Basta de tantas mentiras, él también sintió mi carne. Lo que es igual nunca es trampa. Amazing. Thank you for having me, man, in Venezuela. No, thank you for visiting Venezuela, in man. Caracas. Let's explore. Grab one arepa. And then we fill it. Here we have eggs, scrambled eggs. And in here we have sausage, but this is not for you. Yeah, this is typical Venezuelan cheese. In here, let me show you. We have these bills. How many million is here? 60 or 70 million. Because we have a lot of these ones of 1 million. But just to imagine, this 70 million is only like $20. You can buy car? No, man. You barely can go to a fancy restaurant. Barely. The economy in Venezuela is pretty damaged now. Complicated. It's super complicated. We have been passing through inflation. In the past 20 years, the government has took away 8 zeros of the coin. Zeros. Trillions. Yeah, no, more like, I don't know, quadrillions, or I don't know the pronunciation of.
طلع المبالغ اللي بالاي تي ام، بتقدر تسحب ولكن فقط $2. 2 مليون. والمليونين بما يعادل $1 فقط. انت تخيل انه الاي تي ام فقط تقدر تسحب منها $1، اقل من $1 حتى باليوم. فحتى هي حاولت تسحب هسه واللي هي 2 مليون، وطلع الاي تي ام ما فيش فيها 2 مليون، يعني ما فيش فيه $1. فعشان هيك لما تيجي على الدولة هاي ما راح تقدر تسحب فلوس، لازم تجيب معك عملة من برا، غير هيك تتورط. والهاي كلاس كلهم بنوكهم في امريكا ما بيفتحوا هون، يعني هاي عندها بطاقة قالت لي 4 سنين ما استخدمتها، هسه اجت عشان الفيديو تمام، وبتقدر تسحب ماكسيمم اقل من $1 اللي هو 2 مليون. مهجورة طبعا لأن العملة ما لها قيمة ابدا. هاي البنوك طلع كيف مسكرة. So you have account in America? Yes, and mostly of the bank here are useless. كلهم عندهم حسابات بنكية في امريكا وبحاولوا بين بعض، ما حدش هون بيستخدم العملة هون. شوف المطعم هذا اللي دخلنا عليه. شوفوا هسه احنا في المطعم وطلعت الفاتورة $65 وكيف بده يدفع. عنده حساب بنكي في امريكا وصاحب المطعم عنده حساب بنكي في امريكا، فبيعمل الحوالي على طول على التلفون. كل المطاعم زي هيك، يعني تخيل انه ما بيستخدموا البنوك هون. With an application that it's called Self. And most of the banks in USA have this application. Wow. Crazy. كلهم عندهم بنوك في امريكا فبيحاولوا بين بعض. او الكاش كيف بيجيبوه هون؟ $1 كيف بيجيبوه؟ عن طريق البلاك ماركت. بيحول مثلا للتاجر، تاجر العملات في البلاك ماركت، بيحولوا له للحساب الامريكي وهو بيعطيهم كاش $1. يعني البنك بسألها بتقول لي يوزلس. هسه احنا دخلنا محل عشان بدي اشتري شورت عشان الرحله القادمه. قديش سعره؟ $25 and Bolivarian. ¿Cuántos bolívares son؟ بوليفرز. لما سالتها قديش بالعمله المحليه قالت لي ما بعرف، لانه خلص كل شيء $1 هون. طبعا بدك تدفع بالعمله المحليه 82 مليون. واو. لما تدفع $1 ما راح يقدروا يرجعوا لك الباقي. فتخيلوا انه العملة $1 اللي صغيرة قيمتها احيانا اكبر من الكبيرة. يعني مثلا اذا معك $1 العملة هاي رقم 1 العملة قيمتها احيانا اكثر من $10. عقل ما بفكر يعني بالطريقة هاي. ليش؟ لانه اصحاب المحلات لما حدا يجي يشتري من عندهم يدفع بالعملة، مثلا يدفع $10 وما يكون عنده صرف يرجع المحل، فالزبون بيغادر بقول لك ما عندك صرف، طيب كذا ترجع لي. فهاي واحدة من الاشياء ما بتتخيلها في اي مكان بالعالم. The 10 and the 5 and the 1 is very important because we don't have ATM. We don't have ATM to take money. It's worth a lot to the fight. Yeah, they are really difficult to find here. So 5, 10 and 1. طلع عشان ما فيش كاش بيعطي تب لتبع الفالي، بيعطي رقم وبيحول له على طول مباشرة $2. Because local banks don't work, people are using foreign bank accounts to make transactions between each other. So if I'm gonna transfer to his bank account in the US from my bank account in the US. Now if I wanna buy something in the supermarket, I'm gonna pay to the owner of the supermarket directly. There is people that go into your business and you charge $3 and they pay you with 5 and you don't have 2, they will leave, so you will lose yourself. So how much you have in your bank account? I could show you 245 million bolivares. So you can travel the world. If these were dollars, of course. Less than $80. It's like $75 right now. It depends of the exchange on the day. So the exchange rate is changing every day. Every day. Who changes it? The government? Yeah, but both. You know, there is two the black rates. market? Yeah, black market that is decided by an Instagram account, literally, and the government in their official website. So for example, you have money now, tomorrow is gonna be value different. Yeah, exactly. In bolivares, exactly. Bolivares. بسم الله. إلى أين؟ رايحين نشتري قهوة. هيك يومياتنا في كاراكاس. Bienvenidos a Venezuela. Pero le has entendido todo. Gracias. What is this? Chicha. Chicha? Is it chicha? Is smoking chicha? No, chicha. Is it traditionally? It's traditional. Very famous. Street. Very famous. Street food. طلع هاي أكلة كثير شهيرة هون في الشارع، في نص الشارع. حط سينامون مع حليب.
Chicha. Okay, هسه بنشرب. No shisha. We drink like this? Yeah, drink like that. I mean, maybe it will. It's good. So good. طعمها رز مع حليب مع سكر مع شغلات عجيبة مع السينمون. طعم السينمون is very strong. واو. بقول لك انك تمشي بالشارع هون خطر كثير. هاي المدينة هي الأخطر في العالم مصنفة، بس احنا لسه ما رحنا عند المناطق الفقيرة، ولكن هي منطقة تعتبرها متوسطة. بحاول بحذر اني اصور هون. معدل الجريمة عالي جدا، ولكن المشكلة هون الخوف مش انه يسرقك، لا يخطفك. هون الخطف، بعدين بروحوا بيطلبوا فدية. وشفتوا هناك كيف كان في محطوط علم فلسطين، وفي كمان واحد من الجزائر قائد. اوكي حاليا احنا وين؟ احنا بالسنترال. شايفين هاي المنطقة هون؟ هذا سيمون بوليفار. هو هذا أشهر شخصية في المنطقة كلها، مش بس في فنزويلا ولكن حتى في الدول اللي حوالين فنزويلا زي كولومبيا والبيرو، لأنه هذا بطل. هذا اللي حرر المنطقة كلها من الإسبان زمان. يعني هذا بطل لدرجة إنه هون الدولة هاي غيرت اسم الدولة، صارت جمهورية فنزويلا البوليفارية، والعملة صارت باسم بوليفار. يعني كل إشي تحول. ومع إنه مات في كولومبيا ولكن نقلوا جثته هون. شايفين هيو خلفي تماما القائد هذا اللي حرر من الإسبان. كانت كولومبيا الكبرى، يعني كانت هي كولومبيا دولة واحدة، وهو حرر البيرو أكثر من دولة في جنوب أمريكا. تمام، فبطل. Yeah, everything is called Bolivar here because he was like the most important figure in Venezuelan history. بوليفار. Yeah. وإن كانت فنزويلا من أكثر الدول الغنية في جنوب أمريكا وأكثر الدول المتحضرة كانت. يعني الناس كانت تهاجر من أوروبا، تخيلوا من دول عربية لهون، بس تغير الحال. هسه فنزويلا ليش اسمها فنزويلا؟ لأنه فينس من فينيس اللي في إيطاليا. his legacy إلى الآن. اوكي هسه جزء كبير لازم تعرفوه انه تشافيز ايش عمل. هو قضى على القطاع الخاص. لما قضى على القطاع الخاص والاعمال والتجاره، وانه البلد هاي تصدر للعالم، كان عندهم الكاكاو كثير مشهور والقهوه بطلوا يصدروها، وغير هيك اجى قال انا بدي اخذ كل اموال الاغنياء واعطيها للفقراء. كانت هيك خطاباته، انه ليش هو نجح بالانتخابات والفقراء بيحبوه؟ لانه كان زي المنصف، بس كان يلعب بمشاعرهم كثير. فهون الفقراء حتى بيحاربوا الأغنياء. ليش في جريمة؟ لأنه بسبب خطاباته. كان هو جود سبيكر، يعني عنده كاريزما حلوة، يقعد يحكي مع الشعب، يقعد بالساعات يفتح لايف يقعد يحكي مع شعبه. تخيل شو هالقائد هذا. هاي المنطقة شايفين، هاي السنترال هون، هاي المنطقة كلها كان يجي ياخدها. اوكي هاي اوتيل هيلتون، وهذا من برا جاي. تعال حطوا للحكومة، بياخد كل دائرة هون. هاي شغلة مشهورة كثير في فنزويلا، وفي فيديوهات قديمة كانت رايحة فايرال بالإسباني، إنه كيف كان يدخل على المبنى. هذا المبنى إيش مثلا يكون في برج عندنا كبير، مثلا نقول مثلا في دبي يكون في برج كبير، بيجي بدخل وهذا برج لإلي للحكومة. سوء إدارة، أعتقد إنها سوء إدارة، ما عرفوا يتصرفوا. وممكن كمان أمريكا كان لها سبب، بس سبب بسيط، ولكن طبعا سوء الإدارة هي السبب، لأنه أمريكا طبعا بتعاقبهم لأنه هم جنب أمريكا، وطبعا تهديد كبير لأن هي صاحبة إيران وروسيا والصين. هاي المباني كلها كان أخذها تشافيز، أخذ القطاع الخاص، بس هسه رجعت الأمور. فهيك تدمرت، بلش دمار البلد بنهاية القطاع الخاص ونهاية الشركات. ليش هي صار في أزمة بأساسيات الحياة من ملتزمات، وانتشر كثير فيديوهات بال 2017 الناس بتاكل من الزبالة، لأنه الدولة حددت سعر المنتج وكل المنتجات جاي من برا، فأصحاب المحلات خبوا كل السلع وبطلوا يبيعوا عشان ما يخسروا. شايفين 9 مليون 9 مليون عشان تشتري بطاطا. بعدين عندهم نقص، يعني لما تشوف دائما هيك عندهم نقص. يعني هذا احنا رحنا على ميدل كلاس سوبر ماركت، طلع فيه طلع نقص كل المنتجات من برا، لأنه هو وقف الإنتاج واعتمد على النفط، وهي أكبر غلطة. Nowadays, all products are mostly imported from another country. This is all imported. مثلا هاي محل خضرة، محل خضرة ما بيقدر يستلم كاش، لازم عندهم بطاقة للديبت كارد، وما عنده حساب في أمريكا لأنه محل صغير يعني مسكين.
معها حساب هون بالبوليفارز، بس ايش تستلم مبالغ صغيرة يعني 5 مليون 10 مليون يعني $10 $5 مش أكثر. And if the bill is $22, some people pay $20 in dollar cash and $2 in machine. In Bolivares, 3,300,000 for $1. For $1. طلعوا محل زي هاد مثلا راح تحس حالك في أوروبا هسه. هذا المحل للأغنياء كل إشي فيه، ففي فرق كبير بالطبقات. More than 3,000 products. Imported. Yes, imported. بس هسه بقولوا تحسن الوضع شوي، يعني في صار استقرار في العملة خفيف مش زي أول، لأنه صار يطبعوا عملات تانية يقللوا من الأصفار، يعني بدل تريليون صار يعني مليون، خففوا الأصفار. على رئاسة شافيز كان يوزع الفلوس على الفقراء من أكل ومترو مجانا وسكن مجانا وبنزين حتى مجاني، وإلى الآن مجاني، ومعونات شهرية. وإلى الآن الدولة ماشية على خطاه، فبتشوف أدنى حد للرواتب $3 وأحيانا $1. $3 بالشهر تخيلوا. بس بقول لك الحكومة بتوزع أكل مجانا للناس عشان تعيش يعني شهريا، وبتعطيهم بنزين ببلاش، المترو ببلاش. People here survive with $3 a month, but the government give them a lot of bonus like the box of food free, and the metro is free, so people don't say anything, just live. But I think it's also like, okay, people make that minimum wage, but they also make money in other ways. You said some people working with the $1? Yes, at the metro. So $1 is worth a lot here, huh? No. It's better smile than be sad. How about the people who left the country? That's what I think it's 5 million, 6 million people. I don't know the numbers actually. But a lot of people are coming back to invest as well. Things getting better, huh? Age of their cars is 2007, 2008, 2009. Why? There is no 2018? Here, all the companies left. A lot of companies got scared because Chavez was making a lot of threats to the private entities. So then they decided to leave. So now there is no Toyota? No. The Toyota, Mercedes left, but somehow new cars are coming to the country. Yes. How about your car? My car is 2007. كلهم غادروا، ما ضلش ولا شركة هون، تخيلوا كله بسبب اللي عمله تشافيز. هذا الطابور سيارات كامل هذا واقفين على محطة البنزين، الغاز ستيشن. طلع أكثر من 150 سيارة واقفة على محطة البنزين لأنه عندهم نقص هون في نص المدينة، والسبب زي ما حكيت لكم إنه هم ما عندهم إنتاج، ما بيحولوا مادة النفط الخام، ما بيحولوها إلى بنزين. فطلع الأزمة كيف معنا ببلاش، السعر ببلاش، يعني أنت بتيجي بس حلك إنك تيجي هون تعبي بنزين ببلاش، مع إنه أكبر دولة فيها نفط في العالم بيجيبوا البنزين من برا. طلعوا هذا الصف كامل كمان لمحطة البنزين، أكثر من 100 سيارة واقفة هون، لأنه البنزين هون على المحطة هاي ببلاش غير عن الانترناشنال برايس. تعطي تيكيتات، شايف هاي تعطي تيكيتات سيارة بالدور. 200 car waiting for the gas station. Or maybe more, I think more. See the line right now, and the bomb it's not even closed right now. It could be like 10 hours a day. بيعطوا إيران نفط وبالمقابل بياخذوا بنزين، بدل ما انهم هم يحولوا النفط لبنزين. فنزلنا على المترو، واللي كان المترو المعاصر بوقته لما بنوه. Free? Free. Really? Welcome. طلع ببلاش. كان الأول من نوعه والأحدث والأفضل في أمريكا اللاتينية. الآن صيانة تعبانة فيه وشكله مخيف، وصار جدا خطر على فئة من الناس. عشان هيك حطينا احنا الكاميرا ونزلنا بالتلفون نصور. هذا القطار الأغرب كمان في العالم لأنه ما في لوحة بتفرجيك متى راح يجي القطار أو وين راح تروح. فيش أي لوحة بالمكان أبدا.
طيب كيف حال العرب والمسلمين في فنزويلا؟ عشان نعرف كان لازم نزور مسجد يعتبر ثاني أكبر مسجد في الأمريكيتين. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. أهلا وسهلا. هاي كمان واحد عربي هون. أهلا شرفنا. أبوك من لبنان؟ إيه نعم. والأم من هون؟ فنزويلا. إيه نعم. وعايش هون كم سنة ما شاء الله؟ الديانة الثالثة، احنا بدأنا في الرابعة. السنة الرابعة ولا؟ السنة الرابعة. قبل وين كنت؟ كنت في بنما. ايش رايك احسن هون ولا بنما؟ والله فنزويلا جميلة فنزويلا. تحكي مصري كويس؟ حلوة. خريج كلية الشريعة الإسلامية في المدينة المنورة. مسجد الشيخ إبراهيم بن عبد العزيز الإبراهيم في كاراكاس. تم تأسيس هذا المسجد 1993، معلم من معالم مدينة كاراكاس. Bienvenidos aquí en Caracas. في قطار تحت الأرض. نعم القطار تحت المسجد تبع كاراكاس بيعدي مباشرة من تحت المسجد. قطار بمر تحت المسجد. نعم المترو. تدشينه بالثمانينات كان من أحدث المترو بأمريكا اللاتينية. واو. حاليا احنا وصلنا ماكدونالدز. هذا ماكدونالدز انتم عارفين انه الوكالة نفسها ماكدونالدز اخذت الوكالة من المحل هذا، فبطل يبيع على الستاندرد تبع الماكدونالدز بطريقة غريبة. All the products are imported. From outside. Yes. والبطاطا ما بيبيعوا بطاطا، بيبيعوا شغلة ثانية. يوكا. يوكا. يوكا فريتا. هاي يوكا زي بديل alternative of potato. لأنه البطاطا غالية كثير. Now they sell French fries. They have now. We can try French fries and yuca. انتوا بتعرفوا كيف عداوتها مع امريكا، تخيلوا انه هسه فاتحين ماكدونالدز هون، الوكالة انأخذت، يعني شالوا سحبوا عنها. No, they don't make here. They buy for. That's why it's expensive. Yes. بقول لك غالي كثير لانه كل شيء بيجيبوه من برا، كل شيء من البطاطا من العلب البيبسي من كل شيء بيجيبوه من برا. بتعرفوا قديش دفعت؟ 29 مليون، بقول لها خلصتي لي الفلوس ما ضلش فيها 29 مليون. ها يعني ما بعرفش قديش طلع بالدولار، بس استخدمت الكريدت كارد تبعتي لانه ما في اصلا تقدر تدفع كاش. 29 مليون بوليفارز. البنك عندي راح ينصدم. اوكي الاكل وصل هسه وراح نجرب الماكدونالدز لاول مره في فنزويلا. الكل بيحكي عنه ما نفهم ايش. اوكي هاي البطاطا اللي بيجيبوها من ارجنتينا، لانه قبل ما كانوا عندهم بطاطا اصلا. I give like a 5. See the burger? You can say I'm disappointed. It's fine. It's not really good. 5 years ago, we can walk on the street with your cell phone, also in your car. You cannot. No, you cannot. يعني لما تشوف دراجة في اثنين راكبين واللي ورا راكب مش لابس الهلمت، اعرف انه جايين يسرقوك. ليش؟ لانه بكون اللي ورا قاعد بياخد 360 فيو عشان يقدر يطلع ويشوف وين السيارات. وقفوا جنب السيارة بيكسروا القزاز، بياخذوا كل شيء، بس بيقول الامور هسه خفت. بس احنا لسه ما رحنا على العشوائيات. هاي راح تكون حلقة لحالها. الحلقة الجاي. All I wanted was to make the right decision. Saw the shore when no one else could understand.